لمظفر النواب يقول فيها: بوصلة لا تشير إلى القدس مشبوهة، حطموها على رؤوس أصحابها. البارحة في أمر دبر بليل في مهزلة التأسيس، مع احترامنا إلى بعض النواب وهم قلة ممن يستحق الاحترام، مسألة القضية الفلسطينية، مسألة الأرض، مسألة الحرية، مسألة الكرامة الوطنية هي من صلب اهتمامات شعبنا العربي في تونس من الماء إلى الماء. القضية الفلسطينية التي طالما ما زايد بها إخوان الظلام أعداء الحياة وشيخهم راشد الغنوشي عندما رفعوا صور القدس وزايدوا وهم خلف القضبان، ها هم اليوم يمررون مشروع التطبيع برفضهم إدراج بند ضد التطبيع. ولذلك على هذا الشعب أن يتعلم أن الإخوان المجرمين وأنهم المتلحفون برداء القداسة ورداء العفة هم أخطر على الأمة العربية المضطهدة من أعدائها الخارجيين، بل إنهم هم عملاء أعدائها الخارجيين في الداخل. أبناء شعبنا، إن قضية التطبيع، إن مسألة التطبيع والقضية الفلسطينية لطالما ناصلنا عنها وقدمنا فيها الشهداء. وأردت فقط أن أوجه هذه الرسالة باسم حزب الوطن الثوري، على اعتبار أننا شاركنا في القضية الفلسطينية وقدمنا فيها الشهداء على أرض فلسطين المحتلة، وآخرهم الرفيق الشهيد لطفي الحيدري. بالتالي إننا لسنا هنا للمزايدة السياسية، وإنما في وقفة إجلال للمقاومة للبندقية الوطنية التي تنطلق من أجل تحرير الأرض وتحرير الإنسان أينما كان. وشكرا.